لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العلي